سيداتي وسادتي، سعدتم صباحا. نقدم لكم الآن درسنا اليوم عن مقام جدا جميل، وهو مقام المخالف. هذا المقام جدا جميل، أكثر شيء هم يغنونه بالعراق، الوحيدين. غنوا قسم السوريين وغنوا الحوازيين، بس هو عراقي صرف، العراقيين له بصمة به. يتفرع منه طورين، طور المثكل، هذا المثكل الجميل اللي جاي من الثكالة، اللي هو أبدع به إلى بصمة فنان كبير ريفي يونس العبود أبو حازم، تحياتي إليه. وغنوا كثير من المطربين، وغنوه سابقا عبد محمد داخل حسن، بس غنوه على شكل أغاني مو موال. بس يونس أبو حازم إلى بصمة به، وراعد غناه المرحوم كامل كشاش وإلى آخره. المطربين العرب هم غنوا، السوريين والحوازيين. واكو طور ثاني اسمه نايل الحويجه، تحياتنا لأهلنا بالحويجه، محافظة تأميم كركوك، وغنوا بسوريا كذلك. أبدعت بهذا الطور المرحومة صبيحة ذياب ومنى عبد الله وساجد عبيد المرحومة وإلى آخره. مطرب تراث رفيع عادل إمام الزهيري، راح نغني لكم المثكل. وجار وجامر وجار غدر بي الوقت واصحابي، ابويا غدر بي الوقت واصحابي، وجار ودليلي على فراق الولف، دليلي على فراق الولف، وجار بويا اوي بويا اوي، لا نمت انا ولا نام جاري، وجار هرش قلبي انقطع بالنتر، اي بويا هرش قلبي انقطع بالنتر، وجار وجام يا ظليت اتلولح بحضن المني يا ابويا، ويا يسيت انا يسيت انا من احباب قلب ابويا. هذا طور المثكل من مقام المخالف، عسى ان استفادوا منه بعض الهواة. وانا لازلت اعتبر نفسي مطرب ريفي تواصل اجتماعي هاوي، وليس محترفا، وامتداد الى مطربين الاوائل. تحياتنا لكم. والان نجي طور جميل جدا، طور نايل الحويجه، تحياتنا لأهلنا بالحويجه. البارحة بالحلم، البارحة بالحلم كان حاضن الغالي، الهين يا ولد هين وهين، إيه يا ابوي وبعد يا ابوي. البارحة بالحلم كان حاضن الغالي، أو لما قعدت من الصبح لأن الحضن خالي، ويلي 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 يما فنادمة يا يما، ويلي كل ما مر على الدرب، إلا كل ما مر على الدرب باب المحب مسدود. كل ما أمر على الدرب باب الولف مسدود مسدود. بس مرة وحدة انفتح اللحين حين حين يمو نادمة يمو، بس مرة وحدة انفتح كنت انا ما موجود. خيبين خيبين اي الناس تزرع ورد، إلا الناس تزرع ورد وانا ازرع النوم وياي النوم وياي. إلا حين يا ولد حين نادم يا يما، الناس تزرع ورد وانا ازرع النوم، وانا ازرع النوم، و90 لوري حمل يما وما شال هموم خايبين. تحياتنا لكم، هذا طور نايل الحويجة. تحياتنا لكل الموجودين، عسى أن نختتم هذه حلقتنا السريعة. مع السلامة، تحياتنا لكم. ترى بعد لا.